رب كل إخواننا في فلسطين، ودمر أعداءهم يا ذا البطش الشديد. يا رب تقبل موتاهم في الشهداء، وداوي جرحاهم يا سميع الدعاء. من أعانهم فأعنه يا معين، ومن خذلهم وأعان عليهم فاخذله والعنه يا رب العالمين. أنت المليك الذي تعلو الوجوه له، منك الأيادي وأما من سواك فلا. ثم الصلاة على من قفوه ظفر، وناهج نهجه لا شك قد نصرا.